عسلامة، جيتكم اليوم كالعادة بحاجة بنينة برشا، واللي هي مصلي الدجاج أما أحمر ماهوش أزعر، يعني ما فيش كركم جملة جملة. كالعادة حاجة سهلة ومش صعيبة برشا. المصلي متاعي مختلف شوية عن المصلي العادي على خاطر فيه برشا سقاء، على خاطر احنا في الدار نحبه هكا. نتوما حسب كمية الماء نجم تتحكموا فيها، ولأكثر تفاصيل تابعوا معي بقية الفيديو. وباش نبدا التحضيرات متاعي كما تشوفوا. اول حاجه باش نحضر خليط وحده اللي باش نفوح به الدجاج هكا هو، قبل ما نبداو ندخلوا في المكونات الرئيسيه. باش ناخذ بصله صغيره نفرمها جويده، 5 سنة ثوم نفرمهم زاد جويدين، مغرفه صغيره هريسه عربي، كعبه طماطم صغيره نكون بشرتها، مغرفه صغيره طماطم حكه، مغرفة صغيرة فلفل مرحي، مغرفة صغيرة فلفل أحمر، ومغرفة صغيرة فحات مقارونة متنوعين. وباش نصب فوقهم 2 مغارف كبار زيت زيتونة، وباش نخلطهم مع بعضهم حتى الفين باش يولي لي خليط متماسك. ومن بعد باش نحطه فوق الدجاج متاعي اللي كنت غسلته من قبل مليح وحضرته بالقارص والماء سخون والخل، وما استعملتوش ديريكت باش نخليه فيهم شوية. وباش نصب فوق الخليط الكل، باش نحاول بيدي بشوية بشوية ندخله في وسط الدجاج الكل، نتأكد اللي هو وصله وما قعدتش حتى واحدة فيهم ما وصل لهاش. ومن بعد باش نغطيه بالبابيي ونخليه على جنب مدة 4 ساعة 4 دراج. انتروطون باش نبدأ نحضر الخضرة متاعي، وباش نستحق بطاطا وبصل وثوم. ومن بعد باش نقصهم، يعني اخترت باش نقصهم روندالات، كل حد يقص كيف ما يحب هو. حطيت البصل قبل ومن بعد الدجاج، ومن بعد قصيت الطماطم متاعي، من بعد زدت بقية المكونات فوق بعضهم. باش نبدا نفوح مغرفة ملح كبيرة، مغرفة فلفل أكحل، وباش نحط شوية فحات مقارونة خاطر ديجا حطينا في الدجاج مش برشا منكثروش. وباش نحط مغرفة كما تشوفوا طماطم حكة، باش نحاول نوزعها على الجهات الكل باش من بعد كي نخلط توصل الكل. ومغرفة فلفل مرحي اللي هو الفلفل الأحمر، وهذم الكل باش نصب فوقهم الزيت. عندي كاس صغير زيت باش نصبه الكل، وباش نبدأ نخلط بشوية بشوية بيدي باش نحاول ندخل المكونات في بعضهم من غير ما نفسدلهم الترتيب متاعهم كما حطيتهم من الأول. وباش نصب عليهم ماء دافي مش بارد، ونحاول نصب من الجنابات باش ما نحيش الفيحة ويتخسلوش، معناتها الخضرة ما تتغسل. باش نحطو نغطي ساعة بابي كويسون، باش نزيد عليهم الفرين نخليه 220 درجة لمدة من ساعة لساعتين. عينكم ميزانكم انتم الفور اللي عندكم. بعد ما تتعدى ساعة ساعة ونص تبداو تتفقدوا الدجاج طاب ولا لا، والنتيجة كيما تشوفوا حاجة بنينة برشا وتشهي. نستنى رايكم في التعليقات، ما تنساوش باش تشاركوا في القناة وباش تفعلوا الجرس وباش تتبعوني باش يوصلكم اكثر وصفات. وما تنساوش اهم حاجة باش تعطيو مجلتكم برشا حب، وهذا كان سر البنة. طبعا ما بقى لي كان نقولكم باي باي، نتلقاو في فيديو جاي. هل رأيت شيء عجيب في السما؟ شكله غريب ولا فكرة الحبيب اللي غايب عن عيونك ياللي